بعد وفاة زوجها بفترة قليلة. أتت قسمتها بشرط أن تترك ابنتها الوحيدة، فتتركها بزحمة السوق عندما قالت لها: لنذهب ونشتري لك بعض الألعاب. فتقول لها ابنتها: والله جاعة في القبر لو يدربون، والله جاعة في القبر لو يدربون، بسوق عفتينا على ظلمك نايم، هي لو بس على الأكل سهلة والتهون، ماني مريم بس أقلهم صايم، والله جاعة في القبر لو يدربون، بسوق عفتينا على ظلمك نايمة، هي لو بس على الأكل سهلة والتهون، ماني مريم بس أقلهم صايمة، يمه يمه عفتيني زرع والدنيا طير، ايدي لو فزاعة هم ما دايمة، هايمة بحبك قبل تتذكرين، هسه بشرج بالشوارع نايمة، وياي حط عقل البرد جا وين اروح، يمه طر قلبي ولو طر الفجر، حتى من قاع الله طردوني، ودريت انا بتربة وعايشة بديرة كفر، يمه شققوا وهدم من نظرهم واستحيت، وقمت اتغطى بخجل لحتى انستر، حطوا الحل بمكان اسم الله ليش، انا طحت بمحنة قالولي الكسر، يمه حط بشعر الشمس ما عدها بيت، والسنابل يمي ينشافن خضر، مو منمشي احتاج عكاز من انام، انت ما خدتيني بس خذني الكبر، ياكل بظفره يظل سولة اليضوج، وانا خلصت العمر قبل الظفر، حيرة لا وياك كملت الحياة، ولا ابويا هناك نومني بقبر، يما دعمنا الله بعد ما تخلفي، حتى قللك الابن ما ينشمر، يما ادعمنا الله حتى بعد ما تخلفي، حتى قللك الابن ما ينشمر، يما جبتيني الش لو للرصيف، وش يما جبتيني الش لو للرصيف، هو صح يشبقني بس حار وجمر، اردك الظن عاجل واقللها عليك، هي تعرف قيمته وشنه البزر، ارد اقللها لو ان باعتني زين، حتى احس بقيمتي بدفع السعر، وارد اقللها ام استقرت وعدها بيت، وانا حتى البال هم ما مستقر، وانا حتى البال هم ما مستقر.